دقت بالصحون، شفتيهم؟ حبيبي ما قلت لك شيء. انت مزعل؟ انت مزعل؟ sorry اذا قلت لك شيء زعلك، ما كان قصدي، ما كان قصدي. دينا دينا شيء عايزة عادي، شيء عادي. العادي بتاعنا العادي. لا انا ما لا اصل انت مش فاهم. انا عملت الصبح شاي كشري. لا صدق حالي مطرح ما بدي، ما عندك حد ما بتحكي مع. قلت له اعمل لك شاي كشري، قال لي قشطه. رحت طالعه عملتها له بقى شاي كشري. ماشي يا حنان. راسي خليها دري. احترمي حالك بس مش اكثر يعني. احترم انت حالك بهالحكي اللي عم تقول. ليك كل الدنيا واسعة، ما جيتي قعدتي لهون؟ انا كنت قاعدة هون اصلا. فيك انا هذا محل شخص واحد، كنت قاعدة هون اذا تريد. قمر عليك صارت تستقوي. انت احكي حكي. غصبا عن عيونك حبيبي انا قوية. بلا اخلاق، شو بدي اقول لك؟ شو؟ بلا اخلاق، شو بدي اقول لك؟ برد عليك؟ ميرسي. اكيد اهلين، تعي كل يوم. ميرسي. تعي كل يوم. بلا اخلاق؟ كثير كمان. احترم حالك رفايل. كثير. احترم حالك وخليني عم بحترمك واحترم. حق علي انا، مش حق عليك. عيب. حق علي. عن جد عيب. حق علي. لو بتقومي على الطاولة كلها بكون اريح. كثير اخذت وجه. حق علي انا اعطيتك ريال للوجه حياتي. ولد من ولد. بس شفت الكاميرا علي صار بدها تحكي وتكب حكي فاضي، ما لها طعمه. ما ولد شو بدي اقول لها؟ شفت الكاميرا علي. رافائيل احترم حالك. خلص اسكتي اسكتي. عن جد احترم حالك. اسكتي، اوعي على صوتك علي. بجد بتكلم بجد. اوعي على صوتك علي. ولا قال لك ايه؟ قال لك ايه؟ قولي لي. قال لك ايه؟ ده مجنون. ما الولد هيدي. واحد بيعملها مثل الكبار تطلع اولد من الاولاد. عنده حق. تستقوي، صار بقى تحكي حكي. ما تقول شفت الكاميرا please. خلص ليه؟ خلص انت ما تحكي. ما شفتك عم تطلع علي بطرف عينك. شو عاملين هالحركات حنان؟ عاملين؟ ما خابزك وعاجنك انا، حافظك. سمعتي؟ حيت انا كنحترم كل شيء، كنحترم كل شيء، ما غاديش خلص خلص. خف ضحك. خليها نسيم ديالي هذاك. بجد؟ بجد يا مامي؟ نسيم هات الملح. ملح في عينك يا بعيدة. يلا باي. دينا من فضلك خلص. عم تحكي معي اذا بتريدي. بس تحكي معك، بس تحكي معك بتردي عليها، عم تحكي معها للبنت. انا هيك بتبلش احكي معك من هلا ورايح. ما تحكي معي اصلا اصلا. اريح لي، بكفيني نق من التنين للتنين. وين حنان اللي بعرفها القوية؟ يلا ردي. بس يا نسيم الموضوع بجد. احلى بنوتة في مصر. الله حلو جدا انك تاكلي سلطة تونه مع جيلي. وين؟ انت بتاكلي معلقه من هنا ومعلقة من هنا؟ بعمل خليط. انا ما بعرف امثل على العالم، بس هيدي ميزتي اني طبيعي. هو ليه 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 بيعمل معاكي كده؟ حبيبتي انت. ليه بيعمل معاكي كده؟ اكيد كلهم اخواتي. ليه بيعمل معاكي؟ قولي لي طيب وانا هحاول اصالحكم على بعض. ليه بيعمل معاكي كده؟ ايه اللي حصل يا رفايل؟ في ايه؟ لك يا حبيبتي، ولده بده يحكي شو بده يرد عليه. والله ليه بيعمل ليه؟ انت قلت ايه؟ احترم حالك يا رفايل، عن جد عم بحكي هلا. please. كلي كلي كلي. ما بسمح لك please. نزلت شكه تحت. ايه احترم حالك. نزلت شكه تحت. okay بس احترم حالك واحكي معي بادب، مثل ما عم بحكيك بادب. عادي عادي وكل عادي. ما رح اعرف. عادي وكل. حنان لا يعني بفور الانسان، خلص فوتنا موضوع. خلص عشان انت عصبتي قبل. واحد بيعطيها من ايدها وتصير كيف حكي شمال يمين. بس يحترم نفسه بس. ما انا بلا اخلاق. رفايل خلاص يا حبيبي.